يومكم سعيد. حابة أقول لكم عن أكتر علاج إحنا نوصفه. هو عبارة عن بخاخ الحساسية بخاخ الربو، وللأمانة هو علاج جدا مظلوم. أكتر المرضى ما يرضوا ياخدوه بسبب اعتقاد خاطئ إنه يسبب الإدمان. هو أبدا ما يسبب إدمان، هو علاج غير شافي، فبالتالي لما ينتهي مفعوله يبدأ المريض يحس بالأعراض مرة تانية. نفس أعمق، حياة أجمل.